انت فوبيا ماكش راجل، نقول لك ماكش راجل parce que انت درك على اصحابك كاع. اعطيني واحد من بكري مع اصحابك او معك دركا ولا واحد فيهم. انت رخيص، تحب الدراهم، انت صاحبك غير اللي تمد الدراهم. يا رخيص يا طحان يا ماكش راجل. انت تهضر عليا البارح تقول انا رخيص رخيص، اقسم بالله نزوج. موح. الدولة الجزائرية وراني راك غاسل الأموال وراك تبيض في الأموال. قلت له شكون هو بيض في الأموال؟ قال لي تبيض في الأموال. قال لي دوكا يا تخاصموا الدعم يا اوه. قلت له يا اخو روح تقوى كوبيت. اسمع، اسمع، قريب هنا لدبي، انا نسوي نحيولك. نتحداك تجي لدبي، نتحداك تجي لدبي. يا ولدي، عباك الفرق بيني وبينك، انا راجل، انا ما نهضرش الاسرار تاعك وما نهضر حتى حاجه، الكل موت. انا عسكري. اهدر الاسرار تاعي. ما نهضرش، انا مربي. انت رخيص، انت ماكش اهدر الاسرار تاعي، يلا. انا نعلمك الرجوليه. انتيا في ال privé، انتيا في ال privé. انا نغلق ال live محمد، احنا نغلق، نرقد محمد. و face à face طيح لكم لك كاع. ايه محمد. انت انسان خرقه. face à face طيحت لي. انت مقود، انت في لبنان طيحت، قلت لك نضربك ندخلك في الحيط. انت كعبه كيما انت يا قد ما دير والو انت. اسمع اسمع، انت يا قد الزناني تاع زعما دير record ولاد هم يتبعوك ولاد صغار، هم داخلين ضايعين كاع ولدي. كيفاش في لبنان طيحت زعما؟ السلام عليكم ورحمة الله. انت يا راك مفسد، وليت مفسد على المجتمع، انت كفايح يا ولدي. انت وشكون انت يا انت؟ واش من اضافه ديرها؟ واش من اضافه تضيفها انت المجتمع؟ واش تخوض انت؟ ريح كبس ودغ يدعموا فيك جماعة شواكل في فمك. شكرا. وانت ماكش ماكل في فمك. انا عيطت التليفون قلت لك يا ولدي انا حاصل تسلي فيك، انت خرده، انت خرده. تستيتني. خرده، انت خرده. ب 4000 دولار. يا خرده، واش دوك نعيط لك ما تزالش الوقت نحيولك. كاين انسان رخيص جاي تقول كيما راه les rappeurs اخرين يدير قيمة راحتها. ماكش راجل نتايا، ماكش راجل انت، ما عندكش caractère. بيك بلي rappeurs الاخرين نجيبهم كاع نغلبكم.